ملاح وكامل بخير، وهاد la vidéo يلاقيكم بصحة لاباس، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، ينعاد عليكم بالصحة والهنا، سلامة كامل واش تسعاو، la famille، والديكم، خوتكم، خياتكم، ازواجكم وولادكم وكامل واش تسعاو. يعني ينعاد عليكم بالصحة والهنا، العقوبة لكل عام ان شاء الله يا ربي، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. حبيت نشارك معكم la routine تاعي، سمحوا لي، صبيحة العيد كيفاش كانت. انا دايما يعني الصراحة هي ليلة العيد ما كاش كامل رقد، mais يعني malgré هكا اذا غمضنا ولا كيما انا ما كنتش رقدت كامل، كنت 6 نوض هكذا من بلاصتي. voilà، نوض غسلت وجهي وكامل، فتحت البالكون كيما كنتو شفتو، كانت صلاة العيد. حبيت نشارككم هذوك الاجواء ونتقاسمهم معاكم، لانه يعني هذوك الاجواء يعني ما شاء الله، واللي ما يسمعش صلاة العيد يعني في الاعياد راهم راطي بالبزاف، لانه ال charme تاع العيد كامل هذاك هو كي نبكروا يعني، المهم هذا هو ال charme تاع العيد. من بعد كما كنت وريت لكم، انا دايما مع الصباح نرطب وجهي، وريت لكم المرطب اللي نستعمله وننصحكم يعني باش تستعملوه. هي شوفوا ça dépend على حسب النوع تاع البشرة كيفاش يكون، كاين اللي يخرج عليهم، كاين اللي لا لا. انا عن نفسي استعملته يعني ويعجبني، ما نديرو يعني des fois كي تكون عندنا هكذا مناسبة نجي حنماكيي ولا، déjà كيما شفتوا معايا راهو رايح اصلا يكمل لي. انا عندي فترة راني في عام نستعملو غير هو، هذه هي. واصلا كي ديروا في la peau تاعكم يعني يشربها بالخف، voilà، يشربها بالخف، ماشي هذاك اللي يبقى شغل مشمخ وكي تماكيو فوقه ولا يعني la peau تاعكم تولي تبان شغل مشمخه وكامل. انا هذه الحاجة اللي تعجبني فيه. المهم رطبت وجهي، من بعد جوزت باش نخمل la chambre تاعي، بدلت كامل la housse وال drap والغلافات تاع المخايد كيما كنتو شفتو. دايما هكذا تكون عيد ولا مناسبة نحب نفرش حاجة اللي تكون هكذا باهية ضوية في ال rose، ولا يعني الحاجة اللي تكون هكذا فيها حيوية وكامل. فرشت كيما راكم تشاهدوا. من بعد فحفحت الحالة بالروايح وجوزت مسحة بالصانيبون و l'extrait تاع الخزامة اللي كنت شاركته معاكم من قبل ووريته لكم وقلت لكم ديروا عليه capture. voilà، من بعد كيما راكم تشاهدوا جيت هنا باش نشارككم واش لبست نهار العيد ونشارككم القفطان ولا الجبة اللي كنت شريتها. يعني انا هذا الجبة ولا القفطان كنت شريتها قبل العيد، يعني ما شاء الله بزاف هايلة. خليكم تشوفوا هاد اللقطات ونولي ليكم. كما قلت لكم خليكم تشوفوا هذه اللقطات وراح نعاود نولي لكم. بنادم اليوم يزور أهله، بنادم اليوم يزور أهله، بالفرح والهنا يكمل له، بالفرح والهنا يكمل له، يطلب ربنا يغفر له إلا هو يدوم، وعلى النبي الشفيع نصلوا في نهار اليوم، زينوا نهار اليوم صحة عيدكم، زينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. voilà، هذه هي كانت هكذا، يعني الجبة تاعي ولا القفطان تاعي كيما شفتوها، الخدمة تاعها بزاف هايلة واللبسة تاعها بزاف شابة. كنت وجدت ثاني les accessoires، ال parfum، يعني درت مكياج حاجة خفيفة برك parce que انا ما نحبش المكياج بزاف، يعني جيت هكذا حاجة خفيفة برك، هذا ما كان. من بعد هنا juste باش ندير ال vernis، يعني انا شوفوا باش يجيني ال vernis هكذا يلمع ويجي شبابه كامل. تجي فيها هذيك la brillance. ندير la couleur اللي حبتها ونزيد فوقها هذا ال vernis او هذا ال vernis الشفاف، voilà. المهم، من جهة اخرى كنت غسلت ال beauty blender تاعي. انا ندير لها شوية تاع ايزيس وندير لها شوية تاع زيت زيتون وندير عليها الماء سخون ونخليها فيها 10 دقائق، يعني تخرج فيها كامل هذوك الاوساخ وكامل يكونوا فيها تاع ال fond de teint كامل. يعني من بعد يعني نعاود نغسلها مليح مليح بالما نقي ونخليها وتخدموا بها هكذاك. كي تابليكو بها ال fond de teint ولا تجيكم lissée ووجهكم ما يتقشر لكمش. هذه هي علاش نحبها. المهم، من جهة أخرى هنا كنت لبست القفطان تاعي وريت لكم كيفاش يجي ما شاء الله بزاف هايل. شاركتكم هذا المقتطفات. كنت شريت له ايضا sabot ولا babouche ولا ما باش كيف تسميوه نتوما، على حسابه في نفس la couleur، voilà. هي صراحة أنا هذا ال sabot ولا ال babouche كنت شريته لماما حبيبتي، ربي يحفظها إن شاء الله. ومن بعد ما حبتش هي تلبسه، قالت لي يجي مع القفطان تاعك وكامل، ما لا خلته لي. هذه هي. من بعد جوزت باش نوجد الحلوى وكامل. هنا كانت يعني كانت 7:30 هكذاك. احنا نحبو نوجدو الحلوى، نوجدو القهوة تاعنا والحليب تاعنا وكامل، يعني باش كي يجو هكذا، كي يجي بابا ولا خوتي يجوا من الصلاة يلقاو هذيك الطابلة كامل واجدة وكل واحد ياكل واش يحب. وضحت هنا الحلوة تاعي اللي كنت شاركتها معاكم ووجدتها معاكم كامل: البقلاوة، sablé chocolat ب ganache ال chocolat وال caramel، المشوك، القاطو تاع ال flan، الحلوة تاع المهراز، صابلي تاع زمان، الحلوة تاع الطابع، البنيون، التشارك. الله غالب ما لحقتش باش نشارك معاكم الوصفة تاعو، لانه شفتوا الوقت كان يداهم فيا و les vidéos توالا اللي حطيتهم ما شغل حطيتهم مزروبين البارح باش حطيت، tellement لي الوقت ما كانش كاين عندي. المهم، حطيت كيما راكم تشاهدوا كامل، حطيت يعني البريق تاع القهوة حليب، حطيت الكيسان تاوعي وكامل، وجيت هنا باش نوري لكم الطابلة تاعي كيفاش راهي في الشكل تاعها النهائي. احنا هكذا نحطو. من بعد يعني ماما كانت دارت الطعام بالمريقة والدجاج للفطور، واحنا عندنا في النهار الاول يعني نروحو عند ميمة اللي هي جداتي وام الوالد تاعي، وعندنا في النهار الثاني نروحو لجداتي ولا ماني اللي هي ام الام تاعي. ربي يحفظهم وربي يطول في عمرهم ويخليهم لنا ان شاء الله يا ربي. المهم، هذه هي. الصراحة tellement ليني عيانة بسيف ما درت المونتاج. واللي حبت اي وصفة من هذه الوصفات تاع هذه الحلوى، لانه ما راحش تحتاجوها غير في شهر رمضان المبارك ولا يعني في العيد، راح تحتاجوها على العام، يعني في اي مناسباتكم. عاودوا ولوا les vidéos اللي حطيتهم لكم هاد الايام، راح تلقاو كامل الوصفات تاع الحلوى. هذه هي. الله غالب ما كفانيش الوقت باش نشارككم واش لبست واش شريت الحوايج تاع برا وكامل، mais ان شاء الله يعني غدوه اذا كان عندي الوقت وكامل راح نشارك معاكم باذن الله. هكذا كانت la routine تاعي في صبيحة العيد. نتمنى انه هذا la vidéo يكون عجبكم ونال رضاكم، وما تنساوش لعجبكم تخلوا لي j'aime وتخلوا لي commentaire باش نتحفز ونشارك معاكم فيديوهات ووصفات اخرى وروتينات، يعني وما زالت الايام ان شاء الله، واذا قدرنا ربي وكنا من الحيين نزيد نشارك معكم بزاف وصفات اللي راح يفيدوكم، يعني بالرغم من نقص التفاعل ونقص les j'aime و les commentaires كامل واش كاين، mais الحمد لله على كلش. راني نحط من اجل يعني الفئة اللي تحبني ويستناو la vidéo تاعي بفارغ الصبر، سمحوا لي. وصحة عيدكم، نعاود نقولها لكم، كل عام وانتم بخير وينعاد عليكم الصحة والهنا. ورانا وصلنا la fin تاع هاد la vidéo، سنلتقي بإذن الله في فيديو آخر إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، bye bye.